En tant que médecin résident en éducation fonctionnelle, on reçoit beaucoup de malades qui ont subi des AVC, que ce soit ischémique ou hémorragique. وكي نحوسوا على الأسباب نلقاو بلي l'hypertension artérielle هي السبب الرئيسي وبزاف لي malades مساكن ما كانش même pas على بالهم بلي عندهم la tension. C'est un problème de santé publique. Par définition, c'est ارتفاع ضغط الدم supérieur à 140 de systolique et 90 de diastolique. بالعربية supérieur à 14/9. كاين بزاف لي ستاد تاع ليبرتونسيون ارتيريال ستاد 1 ستاد 2 ستاد 3 كي يطلع لك لا طونسيون خطره 14 9 ما نقولوش بلي عندك ليبرتونسيون. او كونترير هنايا لازم نعسوك. 90% من ليبرتونسيون الي سون كوز، تبقى 10% الي سكوندير ا اون باثولوجي اكس، تقدر تكون غينال، تقدر تكون كاردياك، تقدر تكون اندوكرينيان باغ اكزومبل ليبرتيرويدي ولا اون تيومور تاع لا سورينال ولا ميديكامونتوز كيما لا بريز تاع لي كورتيكويد. لو ريسك تاع ليبرتونسيون يزيد كل ما يزيد لاج، كل ما تكون عندنا لوبيزيتي، لو ستريس، دي زاليمون ريجون سيل، لا سيدونتاريتي، الناس اللي ما ديرش لاكتيفيتي، ولا يكونوا عندك دوطخ مالادي اسوسيي كيما لو ديابيت. الناس زمان واليومنا هذا واش يديروا باش ينقصوا لا بريسيون ارتيريال؟ سوا يستعملوا لي فوي دوليفيي ولا ياكلوا توم دون فاصون كرو، دونك مينيموم 5 ريسان et 10 grammes de feuilles d'olivier. Et c'est vraiment efficace. Et la science a prouvé ça. Non seulement un effet anti-hypertenseur, mais aussi ينقصوا le taux تاع الكوليسترول في الدم، ينقصوا les calcifications vasculaires et les lésions athéromateuses. Comme c'est compliqué de les prendre quotidiennement en plus cru, déjà le goût zid لها الريحة, la meilleure alternative c'est Cardiofit du laboratoire SCI Pharma Win. Un comprimé égale 5 gousses d'ail et 10 grammes de feuilles d'olivier, et cela grâce à une technologie qui a permis de les assécher tout en les gardant concentrés en principe actif. Non seulement ça, mais aussi ça contient de l'obipine اللي هو الزعرور et de la ginkgo biloba qui ralentit le déclin cognitif. للناس كبار اللي عندهم مشكل تاع الذاكرة ونقص التركيز الراجع لكبار السن. Qui peut prendre Cardiofit? Tout d'abord les gens qui sont pré-hypertendus ou là راهم في le stade 1, donc la tension تاعهم ترازيد 108 14 9، donc ما راهمش سور باسكو كي تروحوا عند الطبيب في لا بروميير كونسلطاسيون ما راهوش راح يبدا لكم دواء ديريكتومون، او كونترير راح يعطيكم تقيسوا لا تونسيون كو سوا وحدكم ولا بالجهاز اللي نسميوه لا مابا، يمد لكم ان ريجيم، يبان لك دي بيلون افير اي يدير لكم اون ايفالواسيون ابري اون سيغتان بيريود. يقدر يبدا لكم دواء الى لا طونسيون تاعكم طلعت بزاف ولا دارت لكم ديجا دي كومبليكاسيون، ان افيسي، اون كارديوباتي، اون ريتينوباتي هيبرتونسيف، سورتو كي تكون لا طونسيون فوق 18 12 تقدر تاثر على ان اورغان من لي زورغان تاعنا. لا دوزيام كاتيجوري دي جون اللي يقدروا يشربوه سي لي جون كي سون ديجا هيبرتوندو سو تريتمون مي الدواء تاعهم ما يكفيهمش باسكو يتقلقوا بزاف، باسكو عندهم ان بروفيل بسيكولوجيك بارتيكولير وين ليكيليبر طونسيونيل ما لحقولوش. ملاحظه مهمه، لو كارديوفيت نو رومبلاس با الدواء اللي عطاه لكم طبيب، او كونترير سي ان كومبليمون يعاونكم. ملاحظه اخرى مهمه جدا، الناس اللي عندها لا طونسيون ارتيريال وتلقى روحها ستابل، سورتو كي نساو ما يشربوش دواء لمده معينه، الفو جامي ونزيد لكم وحده جامي تحبسوا الدواء تاعكم، باسكو علاش يجي نهار ديروا ان بيك هيبرتونسيف وانتوما فو نيت با سو تريتمون، وهي الحاله اللي شفتها اليوم في لا كونسلطاسيون تاعي. بوغ لو كارديوفيت تلقاوه disponible في les pharmacies. Si vous avez des questions, je vais vous laisser la page officielle تاع le laboratoire. نصائح اخرى نقدمها لكم، الناس اللي ما عندهاش ليبرتونسيون ارتيريال تعلموا تقيسوها. علاش؟ باسكو بزاف ناس عندهم ليبرتونسيون ما يفيقوش، من داك ما كاش اعراض ومن داك نلقاو اعراض سورتو كي يصراو لي كومبليكاسيون. دونك لي سيفالي راسك يوجع، ودنك تصوني، ضيق في التنفس، ما تشوفش مليح، ترعف، وفي بعض الاحيان حتى تفقد الوعي. ليجين دو في مهمه جدا، دونك لازم تنقصوا في لو بوا، تحبسوا الدخان، تنقصوا الكول، تنقصوا استعمال الملح، لازم اقل من 6 غرامات في اليوم، دونك تنقصوا لي برودوي اللي فيهم بزاف الملح كيما لي فروماج، كيما لي فيون دي بواسون فومي، كيما البيسكوت، البسكوي، وتكثروا من لي زاليمون اللي فيهم لي فيبر اي لي زونتي اوكسيدون اللي هما الخضر والفواكه. لاكتيفيتي فيزيك مهمه جدا. ربي شفيع جميع المرضى، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.